طب ازيك يا شباب عامل ايه؟ كنت بذاكر النهارده الاو او بي تمام، واتلخبطت بين الابستراكشن والبوليمورفيزم وايه، وكل مره هرجع اعيدهم تاني واتلخبط برضه. فقلت ايه، قلت لما اعمل مثال يوضح لي الدنيا دي كلها تمام. فقعدت كده ايه بالورقه والقلم كده ايه ظبطت الدنيا ديت، ولقيت مثال حلو جدا، وللاسف ان محدش واخد باله او الناس واخده بالها منها، بس ايه مش بتتكلم. فقلت ليه يا عبد الرحمن؟ صراحه ما قلتش ليه، انا قلت لا عشان انا فيومي تمام. قلت ليه ما نعملش فيديو ونشرح فيه المثال ده تمام. والمثال دوت يعتبر شرح كامل لكل المفاهيم بتاعه الاو او بي تمام. فلازم من كده معايا بقى ايه وخمسه استماع. اول حاجه لو جينا نشوف خلق البشر، فخلق البشر هو مثال حي بالتفصيل على الاوبجكت اورينتد بروجرامينج، يعني حرفيا هو ده. اول حاجه ربنا لما خلق سيدنا ادم، خلق سيدنا ادم واداله صفات زي انه عنده ايدين، عنده رجلين، عنده عينين، عنده بق، عنده مناخير كده، يعني هو بيقدر ان هو يتكلم، عنده شعر، عنده بتاع تمام. وخلق من سيدنا ادم، خلق منه برضو ايه راجل وست تمام. يعني تعالى كده نقول ان، بس امسح بس الكلام ده، اظن ما قدرتش اجهز ايه حوار الدايجرام دوت قبل الحلقه بصراحه تمام. فنقول مثلا ان احنا عندنا هنا المين ماشي، وعندنا الومن. طيب سيدنا ادم عنده صفات زي قلنا انه عنده ايدين، عنده رجلين، عنده شعر، عنده كلام من ده. هنلاقي برضو ان الراجل عنده ايدين وعنده رجلين تمام. هنلاقي برضو ان الست عندها نفس الايدين وعندها نفس الرجلين وعندها نفس الاصابع برضو تمام. يبقى اذا اول مبدأ في الاو او بي تمام. طبعا انا مش بعرف اكتب بصراحه، فخطي وحش، فحاول اكتب بالقلم بصراحه. عندنا مثلا هنا ايه مش هيكتب برضو، ما علينا. طيب يبقى اول مبدأ عندنا هو ايه الوراثه، اللي هو سيدنا ادم عنده صفات، الصفات ديت الاوبجكت اللي تحتها بترثها تمام. ده معنى الوراثه، ان يبقى عندي اوبجكت كبير، الكلاسات اللي تحته او اي اوبجكت تاني منه بيرث نفس الحاجات تمام. يعني سيدنا ادم انا بدل ما اروح اعمل راجل واخلق له ايدين ورجلين، واروح اعمل ست واخلق لها ايدين ورجلين، واخلق من الراجل ده مثلا ولد وسميه عبد الرحمن واخلق له ايدين ورجلين، لا انا هعمل الحاجات دي كلها في كلاس كبير اسمه ادم، وهخلي اي اوبجكت تاني يرث منه الصفات دي تمام. يبقى اذا الراجل عنده نفس الايدين، عنده نفس ايه الرجلين. طيب يبقى كده ده معنى الانهيرتنس او معنى الوراثه، ان انا بخلي كلاس كبير يشيل صفات معينه بحيث ان اي كلاس تاني يكستند منه او يرث منه يبقى واخد نفس الصفات تمام. طيب سيدنا ادم برضو مثال على الابستراكشن ومثال كبير، يعني ده معنى الابستراكشن هو سيدنا ايه سيدنا ادم. لان هنلاقي ان سيدنا ادم تمام هو كان بيتكلم تمام، كان بيمشي وكان بيجري، كان مش عارف يعمل ايه. هنلاقي برضو ان الست تقدر انها تتكلم تمام، الراجل بيقدر ان هو يتكلم. طب مش فاهمك برضو، ما هو ده معنى الانهيرتنس تمام. هقول لك استنى بقى، الابستراكشن معناه ان انت بتاخد الصفه او بتاخد الفانكشناليتي او بتاخد الميثودز بس بتطبقها بطريقتك انت. بمعنى ان سيدنا ادم هو بيتكلم تمام، والراجل ده هو كمان بيتكلم، بس الراجل ده ممكن يكون بيتكلم اسكندراني، الست دي بتتكلم فيومي فلاحي عادي، تقول لك عامل ايه وجاي منين ورايح فين، عادي جدا مش ازمه تمام. الراجل بيتكلم اسكندراني يا عم، لهجته اسكندراني، او يا عم الراجل بيتكلم اجنبي تمام. في مشكله في كده؟ لا، بس الاتنين واخدين نفس الفانكشن بتاعت السبيك او بتاعت التحدث، صح ولا صح؟ صح. يبقى اذا الاثنين واخدين نفس الصفه او واخدين نفس الفانكشن بتاعت ان هو يتكلم، بس كل واحد بيطبقها بطريقته مختلفه على حسب هو عايش فين او ايا كان. وده معنى الابستراكشن، ان انت بتخلي الكلاس الكبير يكون في مثلا ميثود معينه، الميثود دي او الفانكشن دي نفس الاوبجكت اللي تحته هيرثها منه، بس هيطبقها بطريقته هو تمام. زي ما قلت لك سيدنا ادم كان بيتكلم، لا الست برضو بتتكلم والراجل بيتكلم، بس كل واحد بيتكلم بلهجته. الست بتجري والراجل بيجري، بس كل واحد بيجري بسرعه معينه تمام. ده معنى ايه الابستراكشن. يبقى الوراثه ان انت هترث صفه في الكلاس الكبير، زي ما قلنا وارثين الشعر، وارثين الايدين، وارثين الرجلين، نفس الحاجات كلها تمام. ده معنى ايه معنى الوراثه. انت عندك عينين مثلا تمام، عندك رموش، كل حاجات ايه واحده، بس كل واحد ايه بيرثها بايه بطرق مختلفه. يبقى ده معنى الانهيرتنس ومعنى الابستراكشن تمام. طيب هنقول مثلا ان الراجل ده تمام ربنا كرمه وخلف عيل كده ايه صغير، اسمه ايه اسمه حموكشة، بس او بلاش الاسامي دي يا عم. هو ايه ربنا كرمه، نكتب
الرحمن، تمام، وخلف عيل وسماه عبد الرحمن، تمام. ام احمد دي، تمام، نسميها مثلا ايه، خلفت بنت، تمام، وسميتها مثلا ايه، الست ايه اتولدت مخلفه فقاموا مسمينها ام احمد، تمام. في مشكله؟ مفيش مشكله، عادي جدا، تمام. طيب تعالى بقى ايه نشوف كده. عبد الرحمن ده اتولد صغير وعمال يبكي، والدنيا جميله والدنيا حلوه الحمد لله وخلاص. الواد جال الدنيا ايه وقرفنا، تمام. فالمهم ان لو جينا بصينا على عبد الرحمن دوت، تمام، خلينا نجيب لون تاني. عبد الرحمن وام احمد، لان هما الاثنين مولودين عادي، تمام. بس عبد الرحمن دوت مش هروح لام احمد. عبد الرحمن ده مثلا هو برضه شكل لابوه، يعني هو وارث نفس الصفات ايه من ابوه برضه. هتلاقي مثلا ايه واخد عينين ابوه، عمته تيجي تقول الواد ده شبه ابوه بالملي، تمام. تيجي خالتك ده طالع لامه كده، فاهم؟ فانت برضه بترث نفس حاجات من ايه من ابوك، وابوك وارث نفس الحاجات من سيدنا ادم، بس انت برضه وارث صفاتك من مين الاصل؟ من ادم. ده معنى البولمورفيزم، ان انت تعدديه الاشكال، ده معناها بالعربي ترجمه حرفيه اللي هو تعدديه الاشكال، ان سيدنا ادم ده هو شكل، او الراجل ده هو شكل من اشكال سيدنا ادم، تمام. وابن الراجل ده هو شكل من اشكال سيدنا ادم برضه، تمام. يعني انت عندك اوبجكت كبير، اوبجكت تاني بيرث منه، تمام، وشكل برضه من اشكاله، تمام، بيعمل نفس الميثودز بتاعته. يعني مثلا عبد الرحمن دوت برضه بيتكلم، تمام. ابوه مثلا اخده وسافر بيه مثلا على الشرقيه، تمام. فجاه عبد الرحمن ده بقى بيتكلم 3 لغات، يعني اسكندراني، وجارته ام محمد بتتكلم فيومي، فبيتكلم اسكندراني وفيومي وشرقاوي، مش إلك دعوه، تمام. يبقى ده معنى تعدديه الاشكال، ان هو ده واخد صفات من ده، وده اصلا شكل من اشكال ده، تمام. ده معنى تعدديه الاشكال، اوبجكت كبير كل الكلاسز اللي تحته هي شكل من اشكاله برضه بس بطرق مختلفه، تمام. ده معنى البولمورفيزم. طيب المهم ان احنا قلنا ان الراجل ده بقوا جيران ايه ام احمد، تمام. ام احمد يا عم ست فلاحي، تمام، وعشان ما نغلطش في الفلاحين اني فلاح اني فلاح، تمام. المهم ان ام احمد دي جت ايه واحده ايه صاحبتها، تمام، قالت لك ايه انا بقرا الطالع والنازل واللي داخل واللي خارج وايه، وبعرف ايه ال الشخص ده ممكن يموت امتى. يا حاجه ام احمد انت قال لك حاجه؟ لقيت يا عم انا بعرف، تمام. طيب يا ست، يا ست ايه يا ست الكل، انت بتعرفي تقراي الطالع والنازل واللي خارج واللي داخل، تمام. بس إيه مثلا قالت لك ايه، قالت لك انا الواد ده هيموت مثلا بعد بكره، تمام. طيب هي عارفه اسمه، تمام. هنلاقي ان في معلومات معروفه، يعني قالت لك ايه، قالت لك الواد عبد الرحمن، تمام، اللي طوله 170 سم وشعره كيرلي هيموت بكره، تمام. في معلومات معروفه، تمام. زي ايه؟ زي ان هو عبد الرحمن طوله مش عارف 170 سم شعره كيرلي واسمه، يعني في حاجات ايه، في معلومات معروفه عن عبد الرحمن، مش حاجه سكرت، تمام. يعني اي حد يشوف عبد الرحمن يقول لك الواد ده طويل، الواد ده قصير، الواد ده عامل شعره كيرلي، لا الواد ده جايب شعره على جنب، تمام. فدي معلومات معروفه. طيب بس في معلومات هي موجوده عند عبد الرحمن بس سكرت، يعني محدش يقدر يعرفها، تمام. زي ايه؟ زي العمر او الوقت اللي هو هيموت فيه، ده حد يعرفه؟ ده في علم الغيب، ربنا بس وحده هو اللي ايه، هو اللي يقدر يعرف عبد الرحمن هيموت امتى، مع انها صفه موجوده فيه او مع انها حاجه موجوده فيه. هل انت تقدر تقول ان عبد الرحمن ده هيخلد مش هيموت؟ مستحيل، تقدرش. هتقدر تقول ان ام احمد دي هتعيش للمليون سنه؟ مش هتقدر، تمام. يبقى في حاجات هي اوريدي معاك بس محفوظه، انت ممكن ما تكونش تعرفها، بس مين وحده اللي يعرفها؟ هو ربنا، تمام. يبقى اذا انت واخد صفات بس مش معروفه، وده معنى ايه؟ معنى الانكابسوليشن، ان انا هديك المعلومه بس هغلفها لك، تمام. يعني انت هتموت كده كده بس مش معروف لك هتموت امتى، بمصلحتك ان انا اخفي لك ايه المعلومات ديت، ده معنى الانكابسوليشن، تمام. يبقى يعني ايه الانكابسوليشن؟ يعني معلومات انا بخفيها بغلفها عشان انت ما تعرفهاش، مش من مصلحتك ان انت تعرف ايه المعلومات ديت، مثلا بيانات دفع في الابلكيشن بتاعي، معلومات زي العمر، حاجات حساسه انت لو عرفتها لا مش عايزك تعرفها، فساعتها انا بعمل حاجه اسمها انكابسوليشن، بغلف الداتا ايه اللي عندي، تمام. يبقى اذا كده ايه ام احمد دي طلعت بتخرف، وهو طبعا ايه عبد الرحمن قالت لك ده هيموت بعد بكره، عبد الرحمن جه بعد بكره وطلع عايش وقاعد بيلعب بلاي ستيشن مع اصحابه عادي، يعني ابيض
ابيض، يبقى ده معنى الانكابسوليشن، ان في داتا سيكريت. في داتا تانية برضو انت ممكن تكون عارفها وفي واحد صاحبك تاني عارفها، يبقى صاحبك ده معاه الاكسس بس ان هو اللي يوصل لها، او 2 صحابك تانيين معاهم اكسس ان هم يوصلوا لحاجه تانية. ده برضو معنى الانكابسوليشن، ان انا بغلف البيانات، بمنع وصولها من اشخاص معينين. تمام. واشخاص تانية انا ممكن اكون سامح لهم، مثلا زي مثلا ان عبد الرحمن مثلا عنده اكونت على الفيسبوك. تمام. عبد الرحمن قام قافل الاكونت بتاعه، هو هيسمح لمين؟ هيسمح للناس اللي تبعت له اد بس، ان هم دول اللي يشوفوا عبد الرحمن بينزل ايه. تمام. يبقى كده عبد الرحمن عمل انكابسوليشن للمعلومات بتاعته. طبعا هو ما عملش كده، هو كان بس ايه، قفل الاكونت عشان قرايبه ما يشوفوش الميمز اللي هو بينزلها، بس ما علينا يعني. تمام. يبقى المثال ده شارح كل المفاهيم البرمجه اللي هي الانهيرتنس، الابستراكشن، البوليمورفيزم، والانكابسوليشن. اتمنى يا شباب ان الفيديو يكون عجبكم، وانا مجهز مثال كده ايه كبير هنا اهو، شارح فيه كل حاجه عن الاوبجكت اورينتد او مطبقين المثال ده بالكود. تمام. فاتمنى بس انت تكون فهمت، بعيدا عن الشكل المقرف ده، اتمنى بس تكون فهمت او يعني ايه، عرفت الدنيا ماشيه على ايه. تمام. الدنيا ماشيه ازاي، بس ده يعني ايه، حاولت اربط الدنيا ببعضها كده ايه، وقصه وسيناريو وحوار عشان انت ايه ما تتوهش مني والله. تمام. فبس اسيبها اشوفكم بقى في الفيديو الجاي ان شاء الله. يعني ايه، لو حابين ان انا اشرح بقى كل مبدا لوحده في الكود، فيا ريت لو تعرفوني يعني، واتمنى لو في حاجه غلط في الفيديو عرفوني وان شاء الله اعدلها، او ممكن امسح الفيديو ونصور واحد تاني. تمام. فمره تانية لو اللي انا شرحتها في حاجه غلط قولوا لي. يلا سلام.